بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نطرقوا له الجزء الثاني ديال اكزامان نورماليزي رégional FAS MCNAS 2019 en mathématiques. Bien sûr, la partie 2 c'est pour la troisième année collège, bien sûr bio. Alors pour l'exercice bien sûr l'exercice 1 راح شفنا النصف الاول ديال هذا l'exercice 1 شفنا في لا فيديو اللي سبقت هاد لا فيديو هذه. اللي ما شافهاش يمشي يشوف هذيك لا فيديو عاد يرجع يشوف هذه، كان من الاحسن. الوغ في هاد l'exercice 1 كاينه شفنا لا كيسيون 1 لا كيسيون 2 راه حنا دوزناهم في لا فيديو الاولى. دابا غنشوفوا لا كيسيون 3 et la كيسيون 4 ديال l'exercice 1. هاد لا كيسيون 3 اش تقول résoudre le système suivant 2x plus y égale à 30, x plus y égale à 25. La quatrième question, il s'agit d'un problème. Le problème, une enveloppe contient 25 billets d'argent comme salaire d'un ouvrier. Sachant que le salaire de l'ouvrier est 3000 dirhams et les billets sont de 200 dirhams ou 100 dirhams. Déterminez le nombre de billets de 200 dirhams et le nombre de billets de 100 dirhams. Voilà. Bien. Alors, on va attaquer la question numéro 3. Donc, on va mettre question numéro 3. Résoudre le système suivant. Donc, le système, on va 2x plus y est égal à 30. X plus y est égal à 25. Alors là, ملي تيقولوا لك تيطرحوا عليك سؤال تيقول لك résoudre le système suivant, بمعنى انك حر في اختيار la méthode. Tu choisis n'importe quelle méthode que tu veux travailler avec. D'accord? Alors انا غادي نخدم هنا بلا méthode par combinaison linéaire. Alors اش يبان لي هنا اما غناليميني لي زيكس ولا غنحاول اليميني لي زيكغاك. alors كنشوف هنا في هذا سميتو بان ممكن مثلا اليميني لي زيكغاك. كيفاش؟ مثلا الى سي جو ملتيبلي هاد ليكواسيون نيميرو 2 نضربها بار موان 1، شنو غتكون عندي هنا؟ غتولي موان ايكغيك. وملي غادي ندير لا سوم ديال ليكواسيون 1 مع ليكواسيون 2 لي زيكا غايتاليميناو وغيبقاو لي لي زيكس، غادي نلقى الاكس بطبيعه الحال. اذا شنو غادي ندير هنا؟ جو في ملتيبليي ايسي بار موان 1، يعني هاد ليكواسيون 2 بحال دابا قلت هادي ليكواسيون 1 وهادي ليكواسيون بيان سور 1 مثلا وهادي ليكواسيون 2، غادي نضرب ليكواسيون 2 بار موان 1. شوفوا مزيان اش غيوقع. الوغ 2x غتبقى لي ليكواسيون نيميرو 1 كما هي est égal à 30، و ليكواسيون نيميرو 2 جو في غادي نملتيبلي كلشي بار موان 1، يعني كتبقى هي هذيك. الا درتها بار موان 1 اش كيوقع؟ موان اكس بليس y فوا موان 1 هي موان y. 25 نضربوها في موان 1 غتعطينا موان 25. داكوغ؟ فوالا. Qu'est-ce qu'on va faire maintenant? هاد l'équation numéro 1 مع l'équation numéro 2 غادي نديرو لا somme بيناتهم. إلا درنا لا somme هنا غادي نديرو بلوس، يعني راه حنا غنديرو لا somme. اش غيوقع هنا؟ كنلاحظوا y مع الموان y سافا سو سامبليفي، غادا تمشي هادي مع هادي، غادي يعطيو زيرو. اش يبقى ليا؟ كتبقى هاد 2x هادي ها هي بلوس موان x plus moins x est égal à 30 plus moins 25. D'accord? Donc, شنو كتعطي؟ هي 2x moins x est égal à 30 moins 25. هنا عندك البليس فوا الموا كتعطينا موا، وهنا البليس ملتيبلي بار الموا غتعطينا لو موا. مزيان. 2x moins x bien sûr غتعطينا x est égal 30 حيد منها ل 25 غتبقى لنا 5. دونك احنا لقينا x. اش بقى لنا نلقاو دابا y. Il suffit de remplacer la valeur de x qui est égale à 5 de remplacer اما في l'équation 1 ولا في l'équation numéro 2. حنا كنشوفوا شكون هي اللي فيها لي كالكول شي شويه بلو سامبل. مثلا غنختاروا l'équation numéro 2 par exemple. وما هي اي équation خديتي غتعطيك la même valeur. Donc on remplace x par 5 dans l'équation 2. Dans l'équation 2. Alors l'équation 2 اشنو هي؟ x plus y qui est égal à 25. عندنا x est égal à 5 donc غادي نرمبلاسيو x par 5. هي 5 plus y est égal à 25.
Donc à quoi est égal y? Y est égal à 25 moins 5. Donc y est égal à 20. Voilà, احنا لقينا y. D'accord. إذا شنو هو؟ غادي نقولوا الحل شنو هو؟ donc le couple. لو كوبل شنو هو؟ اكس هو اللي كيسبق والايكغيك هي اللي كتبعو. يعني اكس اللي هي 5 والايكغيك اللي هي 20. غنقولو دونك لو كوبل 5 20 est la solution de ce système. Voilà, très bien. احنا خرجنا la question numéro 3. D'abord غندوزو la question numéro 4 ديال l'exercice numéro 1. Alors on va passer au problème. On va résoudre le problème. Alors, le problème, c'est un employé, une enveloppe contient 25 billets d'argent comme salaire d'un ouvrier. يعني واحد البرية فيها 25 ورقة ديال الفلوس 25 billets ديال l'argent comme salaire d'un ouvrier. يعني واحد l'ouvrier بحال مثلا قلتي تخلص في راس الشهر عطاوه واحد لونفولوب فيها شحال 25 ديال les billets d'argent. D'accord. Bien. Sachant que le salaire de l'ouvrier est 3000 dirhams. علما أن الخلصة ديال داك l'ouvrier في راس الشهر شحال كانت هي 3000 dirhams. Et les billets sont de 200 dirhams et 100 dirhams. هادوك les billets اللي كاينين في ديك البرا كاينين دي billets ديال 100 درهم وكاين دي billets ديال 200 درهم. Déterminer le nombre de billets de 200 dirhams et le nombre de billets de 100 dirhams. يعني تيقول لك حدد عدد اوراق يعني الاوراق ديال يعني ديال الاوراق ديال لي بيي دارجون شحال عندنا فيها من بيي ديال 200 درهم وشحال عندنا من بيي ديال 100 درهم. تري بيان. اذا هنا يعني من السؤال كنحددوا كيبان لنا اشنو باش نحددوا المجهول. الوغ هنا قلنا غادي نحددوا المجهول. اش غادي نقولوا سوا اكس لو نومبر دو بيي ديال 200 درهم. يعني هما تيقول لك هنايا ديتيرميني لو نومبر دو بيي دو 200 درهم اي لو نومبر دو بيي دو 100 درهم. اذا شنو غادي نقولوا المجهول الاول سوا اكس مثلا هي لو نومبر دو بيي ديال 200 درهم و ايكغيك غادا تكون لو نومبر دو بيي ديال 100 درهم. يعني هذا المجهول كيجينا من السؤال. يعني من السؤال كنقدروا نعرفوا نحددوا المجهول. داكوغ. اذا ملي كنجيو هنا غادي نشوفوا الصيغه ديال هذا لو سيستيم اللي غيكون عندنا هنا تنشوفوا تيقول لك ان انفولوب كونتين 25 بيي دارجون كوم سالير دان اوفريي. يعني واحد لونفولوب فيها 25 بيي ديال الفلوس بمعنى عدد لو نومبر دو بيي ديال 200 درهم بلس لو نومبر دو بيي ديال 100 درهم est égal à 25. يعني عندنا 25 ورقة ديال الفلوس ما بين لي بيي ديال 100 درهم ديال 200 درهم و لي بيي ديال 100 درهم. مزيان. احنا لقينا لا بروميير ايكواسيون. لا دوزيام ايكواسيون منين غنجبدوها من هنا تيقول لك ساشون كو لو سالير دو لوفريي اي 3000 درهم. لو سالير ديال ان اوفريي شحال كياخذ 3000 درهم. Et les billets sont de 200 dirhams ou 100 dirhams. وعنده في ديك l'enveloppe des billets ديال 100 dirhams ou des billets ديال 200 dirhams. يعني هاد 3000 درهم اللي لا somme d'argent اللي كاينه منين جات من واحد العدد ديال لي بيي ديال 200 درهم. يعني 200 que multiplie x. Alors بما انه تيقولوا لنا هنا sachant que le salaire de l'ouvrier est 3000 dirhams et les billets sont de 200 dirhams ou 100 dirhams. يعني تيقولوا لنا واحد لو سالير ديالو شحال هو في التوتال هو 3000 درهم. منين جات هاد 3000 درهم؟ من دي بيي ديال 200 درهم. يعني غادي تضرب العدد ديال لو بيي ديال 200 درهم كو ملتيبلي 200 غادي يعطيك واحد العدد ديال لارجون بلوس عاود هاد الايكغيك شنو هو لو نومبر دو بيي دو 100 درهم. يعني 100 درهم كو ملتيبلي هذاك العدد غيعطيك واحد لا سوم دارجون. إلا جمعتي هاد لي دو سوم دارجون غيعطيك لو سالير اللي كاين في لونفولوب اللي هو 3000 درهم. إذا لو سيستيم ديالنا هو هذا. هادي ليكواسيون هادي لي دو زيكواسيون. هنا خصكم تردوا البال بأنه في غالب الأحيان ملي كيعطيوكم ان بروبليم كتلقاوه عنده علاقة مع داك لو سيستيم اللي قال لكم
résoudre la première question. Comme vous voyez, quand je vois l'équation x plus y égale 25, il y a x plus y égale l'équation, il y a l'équation. D'accord? وقالنا هنا هاد ليكواسيون مع هادي اشنو الفرق اللي كاين بيناتهم؟ هنا كنشوفوا 30 هنا كنشوفوا 3000 يعني الا قسمنا على 100 شنو غتبقى لي هنا 30 ولا قسمت هنا على 100 غتبقى y ولا قسمت هنا على 100 غتبقى لي 2x يعني غادي نطيح في هاد لو سيستيم هذا ديال هاد لي دوز ايكواسيون يعني هاد ليكواسيون هادي الا قسمتها على 100 اش غيوقع؟ يعني ملي كتقسمها على 100 راه كتبقى لي لا ميم ايكواسيون راه ما كتغيرش ديك ليكواسيون دونك ça revient à dire que x plus y est égal à 25 et cette l'équation, je vais diviser par 100. Hein? D'accord? Je vais diviser par 100 ici. Si je divise كلشي par 100, اش غيوقع ليا؟ غتولي ليا هنا 200 x divisé par 100 غتبقى ليا هي 2x plus عندنا هنا عاوتاني 100 divisé par 100 غادي تولي 1 هي y qui est égal 3000 divisé par 100 غتعطينا هي 30 دونك هاد لو سيستيم هذا هو هاد لو سيستيم هذا الحلول ديال هاد السيستيم هي الحلول ديال هاد لي سيستيم اذا اش نقولوا هنا de la question 3 on a x est égal combien on a trouvé x est égal à 5 et y est égal à 20 donc اش غادي نقولوا هنا غنقولوا دونك حنا قلنا x le nombre de billets de 200 dirhams و x هي 5 اذا اش غادي نقولوا donc le nombre de billets de 200 dirhams est combien? Est 5 et le nombre de billets de 100 dirhams est 20 comme ça, on a répondu à la question. Bien sûr, une petite vérification s'impose. Une petite vérification. باش نشوفوا واش هادشي اللي درناه صحيح ولا لا. كنجيو هنا عندنا x égale 5 و y égale 20. كتمشي ليكواسيون الاولى x هي 5 بلس هذا لو سالير بلس y هي لو نومبر دو بيي هي شحال 20 exactement كتعطينا 25 دونك سي جوست وإلا مشينا لهاد الثانية غادي ناخدو 100 que multiplie x و 200 x هي 5 200 que multiplie x plus plus quoi plus 100 que multiplie y 100 que multiplie 20 à quoi est égal 5 fois 200 ça va donner 1000 d'accord voilà 1000 plus 2000 لأن عندك 20 فوا 100 غتعطينا 2000 المجموع ديالهم هي 3000 donc ce qu'on a fait il est juste d'accord voilà j'espère que vous avez bien compris في حالة إذا كان عندكم بعض الأسئلة ممكن تحطوهم في التعاليق ديالكم بطبيعة الحال وما تنساوش إلا عجبتكم لا فيديو ديروا لايك وديروا اشتراك في القناة ديالي باش يوصلكم الجديد وأخيرا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته